مرحبا بالجميع. اليوم من المقر الرئيسي لشركة YM نشوفوا la machine broderie في la marque Jacquard tête 1 12 couleurs اللي تجينا في le champ ديال متر 20 على 50. هاد la machine اللي قادر تسيبلي بها جميع les marchés، سواء كنتي تخدم ال domaine ديال ال uniforme بالنسبة les logos ديال t-shirt polo، سواء كنتي تخدم des motifs هكا ديال ال sport، سواء كنتي تخدم الرباطي، هادشي ديال العبايات، الجبادورات. donc هاد la machine هادي تقدر تخدم بها les niches كاملين اللي تقدر تطلبوا منك في السوق. donc تاخذ الماكينة اللي قادرة تعطيك احسن qualité، vitesse اللي طالعه، باش يكون عندك le taux productif طالع. la machine تجينا في un panel tactile، l'interface ديالو كما تلاحظوا كبير مقارنة مع les versions اللي قبل، تعطيك les détails كاملين. تي فيه des motifs par défaut، les dessins كاملين اللي غادي تقدر تلقى par défaut، ومن بعد تفهم واحد logiciel اللي تدير به ال piquage بالنسبة الا كان عندك شي personnalisé، دير شي brand ولا شي حاجة précis طلب منك client. كاين بالنسبة la machine ديالنا تتجي في ال mise à jour ديالها، كاين اول حاجة كاين ال encastré ديال ال boîte ديال porte-bobine. تنحافظوا على ال qualité ديال الخيط، automatiquement تنحافظوا على la qualité ديال ال piquage اللي تيكون طالع من ناحية la qualité ديالو. la machine تيجي فيها une boîte d'outils اللي فيه كاع les outils اللي غنقدروا نحتاجو، زائد une clé USB اللي غتبقى تلونسي به. بالنسبة لهاد les versions ديال les machines، اجي شوف معايا هنا، راه فيها deux ports USB، يعني تقدر تلونسي اي dessin بغيتي. فيها un arrêt d'urgence au cas où كان شي حاجه. اذا انت تاخذ عندنا la machine، تندير لك une formation sur la machine في الشركة هنا. تجي عندك la machine في la boîte de bois ديالها، تيمونطي معاك technicien، تيشرح لك les astuces كاملين، وريك كيفاش دير lancement ديالك، l'entretien ديال la machine ديالك كيفاش تخدمو من ناحية ال nettoyage، ال graissage، الامور اللي خاصك تخدم عليها، الامور اللي خاصك تحاول ما تقيسهاش في la machine. تجي machine ب un éclairage linéaire في واحد ال qualité تا هو اللي مزيان باش يعطيك. اجي شوف معايا هنا l'éclairage اللي تيعطيك هنا، تيعطيك لا تشوف الخدمة ديالك في la qualité ديالها، la qualité ديال les détails ديال les détails la machine خدامه. عندك un laser اللي تيعطيك la pique ديال l'aiguille اللي غتقدر تخدم بها. اذا la machine تنظن احسن investissement اللي تقدر تصلح لك انت والمشروع ديالك. la machine من ناحية ال construction ديالها، سواء ال table ديال le bois ديالها في l'épaisseur اللي كبيره، في ال bâti ديال ال métal ديال la machine حتى هو راه مقبول. تجي la machine 4 roues، يعني mobile la machine، ما عندكش رغم le poids ديالها تتكون la machine fragile في ال déplacement ديالها، قادر ديبلاسيها في اي position ديالك. بالنسبة لهاد la machine هادي، في l'alimentation ديالها راه déjà 220، ال consommation ديال الضوء ديالها تتكون ناقصه مزيان. اذا ما بقاش عندك الحق انك تردد بزاف باش تواصل معنا ونقترحوا لك احسن ماكينة في احسن ثمن للمشروع لك ديالك. بالنسبة لهاد les machines هادي، هي راه داخله في les machines اللي غيكون ان شاء الله فيهم des promotions اللي ستوفر لكم شركة YM كما عوداتكم. اجي شوف معايا les détails ديال la machine، شوف la qualité ديال la machine في ال piquage ديالها، les accessoires ديالها، les passe-fils. كما قلنا تنأكدوا على هذه الفكرة هذه، راه مهمة هاد ال encastré ديال porte-bobine اللي غيحافظك على الخيط ديالك ويعطيك la qualité اللي مزيانه ومقبوله. La machine راه في la finition ديالها، في ال carcasse ديالها، في الامور ديالها كلها مضبوطه. اذا اي استفسار مرحبا بالجميع، اللهم يسر.